من بعد ما دوزنا الخسارة في اخر صفقه، حنا دابا جينا ناخذ صفقة واحدة اخرى. حنا في نهار جديد، نهار خسرت فيه والغد ليه ما لقيتش trade وما خديت حتى شي trade، وصبرت حتى لبعد غد ليه عاد بانت ليا ال trade اللي هي هذه اللي غناخد قدامكم، وغنشوفوا واش غنعوضوا بها ولا غادي نزيدو نطيحو ونرجعو للور. المهم حنا غنكتشفوا كلشي ان شاء الله. نشوفوا علاش تبازيت. نيويورك، هي نيويورك ال open، نيويورك 2:30، هنا غيهبط النيشان. كاينين جوج حوايج اللي تبازيت عليهم، ال low لندن وال low of the day. فهذا هو القاع ديال النهار وهذا هو القاع ديال لندن. donc بما انهم متقاربين فانا ما خديتش القاع ديال لندن بعين الاعتبار، خديت ال low ديال النهار، فصبرت والحمد لله. داكشي اللي طرا، كون دخلنا من ال low لندن كان غيتضرب لينا stop نيشان. كنت باقي في ناقص، ماشي ناقص، باقي في plus 1040 دولار فين ما خلينا اخر مرة. donc راه ما خديتش حتى شي trade. وبالمناسبة راه في الاخر فاش غنساليو ان شاء الله، سواء بالخساره سواء بالرباح، ال validation ولا يتحرق شنو ما غيطرا، راه غندخلو لل dashboard Earn2Trade وغنشوفو ديك ال liste ديال les trades ديال الايام كاملين ان شاء الله. المهم على بركة الله، اشنو عندي؟ ال low of the day، هاي ال low of the day، fair value gap، كنتسنى ترجع inversion. ترجع inversion شنو غندير؟ ندخل buy. هادشي باين. غندخل ب8 micro، stop راه صغيرة ما كبيراش بزاف. اما دخلت ما عطاني plus 268. ترى ديك اللعيبة ديال غنتهلا فيك. المهم غادي نحطو ال TP ديالنا، نحطو stop loss، سبق TP هي الاولى. المهم هو راه كيلعب في الخضر، 200، 180، 160، خليه نحطو stop. هو كيرجع لل point d'entrée. ما عرفتش شنو فاش راني كنفكر، علاش ما حطيتش stop دغيا. نديرو fois جوج الفيديو. هيا stop ديالنا. انا هنايا تنشوف شحال ديال les points الى اخره. المهم السوق تيدور في بلاصتو صافي، ما تيطلع ما تيهبط. stop loss صغرتها، حطيتها تحت القاع ال low اللي تكريا، حطيتها تحت منو. كلشي زوين. ها هو تيبان لي راه normalement غادي معنا شوية في الرباح. ايوا نطلبوا الله نعوضو داكشي اللي داز. المهم راه مازال كنحسب مع 8 ميكرو، كندير المسطره، كنشوف شحال جاتني في ال point، تنحاول نحسبها في دماغي شحال هي ب 8 micro. Stop loss هبطت شويه. دابا انا راه اكثر من 1 على 1، انا راه فيتا 1 على 1 في ال RR. صافي دابا ما علينا، دابا غير نتسناو صافي، هادشي اللي كاين. Plus المهم هو راه كيعطينا plus 200 وكيرجع عاوتاني لل zéro، plus 300، plus 440، plus 500، هيا وليدي، plus 600، plus 630، عطانا واحد الواحد 650. عرفتي فاش كيقرب بزاف لل TP، فاش كيقرب وكيزقل ديك ال TP وكيرجع منين جا، ترى vraiment عرفتي راه ماشي غير كيستريسيك، راه كيستريسيك ديال بصح. يلاه كنا كنشوفو 650، حنا ولينا كنشوفو 200 دولار. كتبقى تقول مع راسك ويلي يا صاحبي راسك بقى شوف plus 100، كتقول ويلي راسك قاصح اخويا، غير 600 راه رباح، راك عوضتي ديال البارح. المهم it's okay، علينا بالصبر ونشوفو داكشي اللي مكتاب. شوف اللي مكتاب لك راه مكتاب لك، مكاين لاش تقلق راسك. حاول تبقى ضابط الامور النفسية ديالك، راه نفسيا ال domaine كيلعب عليك نفسيا، خاصك تحاول تركز ما امكن وما تخليش يضحك عليك، وتكون ديما ديك ال trade وانت وسط كتقول شوف راه الا مشات لل stop وخسرت راه غادي نسد ال PC وغنوض بحالي بكل رجوله، راه خاصني نوض بحالي وخصني نتقبل الخسارة وما ندخلش في ال revenge ونعاود ندخل ونبغي نربح ديك الساعه. خصني نرضى ونصبر حتى الغد ليه الا بان ال setup، الا ما بانش الغد ليه غنصبر حتى لبعدو ونبقى صابر حتى يبان ال setup من جديد. شوفوا راه من plus 600 ناقص 200. زعما انا كنت تقول مع راسك شوف العكوسات، واحد اليومين مرة زقلنا بتيك، مرة TP بعدناها بزاف وما تاكتيفاتش، خرجنا قبل الوقت، هذا عطينا plus 600 وما قنعناش، والبارح خدينا واحد trade بليده اللي ما تستاهلش. كتبقى تقول، كتبقى تخيل واحد السيناريوهات بينك وبين راسك. كيجيب لك راسك بحال راه السوق غادي ضدك، بحال راه marché ما حاملكش. راه تقريبا عطانا 400 ديال الخسارة من plus 600. وفين ولينا؟ كيجيب لك راسك راه vraiment ال marché ما حاملكش. ايوا مهم نتسناو نشوف واش غيطرا، واش غيمشي لل stop ولا يهديه الله ويرجع ال break even عاوتاني. كلشي في يد الله، ما عندنا ما نديرو دابا. صافي دخلنا، شي غير دخلتي ب les conditions ديالك، تسنيتي ال liquidité تخادات، fair value gap بانات، دخلتي صافي، اللي عطا الله عطاه. غير صبر على راسك في ديك الساعة بلا ما تقول عرفتي شنو، اجي نسد البي صافي بلاش، بقيتي باغي هاد ال trade غير ساد. صافي دخلتي، صافي غير دخلتي، غير صبر، يا stop يا TP. ولكن عاوتاني ماشي دخل شي دخله ملاوطه، شي دخله عوجه وصافي دخلت، لا، تيكونوا les conditions ديالك باينين. انا راه حتى دخلت liquidité عاد دخلت. شوفوا نيويورك منين كانت، شو نيويورك جا هابط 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 هابط، ما دخل، ما شريتش هنا، ما شريتش هنا، حتى دخلت liquidité ديال low of the day عاد دخلت. شوفوا شحال صابر من 2:30 حتى ل3:30. حنا غادي نتربح ديال راسي السايب بحال راني ما كنشوفش الخضوريه، plus 300. حنا راجعين للخساره عاوتاني. المهم تندورو هاد النهار كاين ال range اصلا، الا شفتو راه كيهبط بال range، راه ما غاديش طريق وحده. plus 200. سير اخويا الناصر، سير سير، حنا غير طلبه، تعاون معنا. ايوا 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 بغينا نفاجئوكم ساعه، ها حنا كنا جالسين تا تعطينا plus 400 عاوتاني. سير اخويا، رجع منين جيتي، رجع. يلا قبيلة عطيتينا 600، عاود عطينا شي 600 واحدة أخرى. سير، plus 600 عاوتاني. 650، 670، 690. هنا غادي ندير طرق ديك ال position. ما بغيتوش انا يخرجني بال TP، انا نخرج بيدي. plus 800، plus 800 profit. كاين شي 7 plus 800، ال compte طلع ل 1793، الحمد لله. الصفقة كان فيها شوية ديال ال range، المهم راه شوية ديال stress، ولكن معليش معليش، صافي هادشي اللي كاين. ال compte راه رجع ل 1793. ندوزو دابا لل trade اللي موراها ونشوفو واش غنبقاو طالعين ولا غنعاودو نطيحو، والله اعلم. الا عجبك ال documentaire وخديتي التمارين اللي ضربت عليه بعين الاعتبار، فتقدر دير code promo ديالي مع Earn2Trade CP 3530، وكذلك تقدر تتواصل معايا في تيليجرام ولا في انستغرام ولا في واتساب، غنخليهم لك في ال description، ونقدر نصيفط لك 7 دولار ولا 70 درهم. هكا غادي نعاونك باش ال test يتقام عليك رخيص.